مرحبا بكم في ال salon Genève في stand Citroën. Donc هنا سيتروين ثم حاجه l'a présentée جديده، هي en fait récemment introduite، هي la C4 Cactus. شكون هذا؟ سيف، سيف، وقتاش يسيبوك؟ امان، اهلا اهلا. اهلا بسيف، اهلا اهلا اهلا. خويا. احنا حكينا شويه عليها الكرهبة هذه، حكينا عليها شويه. Bon، هنا اسمع، الموس تاخذ ال forme نتاع الجسم. ما هو قلنا احنا هذه فيها en fait فيها deux types de mousse. فيها une pré-mousse من الفوق اللي هي un peu كيما ال ouate، معناها dans le sens كاين ouate، وثم une deuxième partie نتاع الموس اللي هي c'est une mousse à reconnaissance de forme، اللي هي اش تعطيك؟ En fait تعطيك l'aspect اللي تحس فيه انت هذاك، اللي هي تاخذ ال forme نتاعك. به. هاي احكي لنا في اهبط اهبط وطلع لنا من قدام، خاطر من قدام الجو. المشكله الوحيده هو البلار ما يهبطش، اما هاكم تشوفوا فيا نحب نهبط من الكرهبة. Donc هنا ثم حكينا عليها الحكايه، راهو احنا حكينا على الموضوع هذا. هي هنا c'est un concept، هو مازال ترى هما تويكا ils sont en train de la destiner باش تعوض C4 régulière. اما انا ما نتصورش، هي توا c'est une تلعب في الدور توا، معناها temporairement تعوض فيها، ما هي مش تعوض فيها على خاطر هي قصيره، فهمت؟ Donc هي 4 متر 16، ça donne pas réellement l'aspect انها compacte. Compacte c'est 4 متر 30 كما قلنا في ال comparatif اللي عملناه. هنا نشوفوا les airbumps. Voilà, ils ont migré من هوني vers la partie basse. Bon, on garde le même esprit du cactus. Donc هاك عملوهم لك زاد حاجه اخرى، عملوهم لك surteinté. باش هو هي راهي هي مزيانه، un petit clin d'œil شمس الدين بن ساسي، ami d'Actu Auto. هي مزيانه تويك الكرهبه، فهمت؟ معناها mais هنا on pense beaucoup plus à l'utile زاد، فهمت؟ بعد un moment donné اي quotidien اش تولي انت؟ تولي c'est une voiture pour deux personnes entre nous، فهمت؟ وبعد لازم عندك des enfants تالي اللي بطبيعتك tu n'as pas envie باش يحلوا الشباك. ثم des enfants اللي le fait انه ما يهبطوش الشباك، اما le fait انه ما يهبطوش. اما est-ce que عندنا des ouïes تالي ولا لا؟ هاي اطلع. هاي اطلع اطلع وسكر الباب بال poignée originale نتاع ال C4، C4 Cactus. Donc هنا les détails نتاع الكاكتوس الاصلانيين كلهم ils ont été repris. Voilà, donc les écrans هنا هي بدات بها الطلعه. اي. رغم اللي minimaliste، رغم اللي minimaliste. C3 اللي لا مش هكاك، ديما كانت فيها affichage، نحكي les écrans. اي. فهمت؟ Les écrans حد في حد ذاته. هو il faut comprendre. خاطر هنا راهو الكل اغزر الواحد تاع l'essence. اي. فهمت؟ خاطر في الاخرى كان ثم حتى الاخرى فيها digital، اما c'est l'esprit écran tactile، نحكي dans le sens هذاك، فهمت؟ L'esprit tablette. اي voilà، l'esprit tablette هذاك شنو نحكي. بعد عندك l'écran central اللي هو كيما في C3 اللي نعرفوه، و d'ailleurs حتى ال console centrale كلها نحسوها ماهيش بعيده على C3. عندك شويه l'originalité اللوطه بالكل تشوفوا في la partie اللوطانيه هذيك. تجي بحذنا مغادي. هيا لحظه واحده. Voilà، donc هنا بالنسبه ل l'orientation نتاع نشوفوا هنا كيفاش ils ont choisi de faire الوحده هذيا suspendue، خاطر الفوق en fait الكل هذايا عاملين فيه الفازه هذه. L'airbag en fait il est en haut، ماهوش موجود هنا. عندك حاجه اخرى، ثم un petit rangement اللوطه، les bacs de portière. نشوفوا هنا les bacs de portière كيفاش، خلي من باب محلول. تفضل. صحيت. نشوفوا غاديك كيفاش، voilà، صحيت، ورينا بيدك هذاك. اي، donc هنا عندك شنو؟ عندك الساعه déjà هذه راهي c'est une sangle، معناها c'est un genre de sangle اللي هو نشوفوا بها، نشوفوها، نشوفوا هنا كيفاش en fait. عندك الحق، سواء تسكر الباب سواء وتقرب شويه وتورينا ال poignée، voilà. Voilà، هو بصر باش نكونوا واضحين، في ال C4 Cactus l'espace باهي، on se sent c'est une voiture. احنا توا كي باش نجربوها نعطيكم Le vrai feedback. Le vrai feedback, mais احنا ce qu'on sent معناها de par الخلفيه ال automobile نتاعنا، c'est une voiture très zen. انا نقول c'est en fait c'est à la fin des années 60، تحس روحك tu as repris l'esprit، معناها ماهيش hippie، c'est pas ça, mais dans le sens c'est une voiture اللي هي c'est très calme. معناها c'est ça. Entre deux chevaux et méhari, quoi. Voilà, وهذاك علاش هما ils ont pas hésité باش حطوا les butées hydrauliques فيها. Exactement. Pour avoir le confort de forme اللي هي في الكراسي، فهمت. Bon, بعد انا je doute un peu de l'efficacité تاع ال mousse mémoire de forme entre nous. علاش؟ على خاطر à un moment donné راهو معناها ال mousse ça reste une mousse راهو، معناها فهمت، معناها بعد. انا باش نوري juste حاجه. هذا le siège، تحكينا على ال siège. كبر نتاع ال siège. Voilà عرضه، oui. باش نوري. Voilà، تفضل، ميرسي. اعطيني ال micro. Échange، voilà، تفضل. Échange de micro. Donc هنا باش نوري كبر الكرسي. Voilà، هنا نشوفوا عرضه، شوفوا عرضه. شوف هنا عندك ثلاثة صوابع من هوني وثلاثة صوابع من هوني، معناها فهمت. هنا voilà، و surtout اغزر هنا، اغزر كيفاش كي ترى ركيبي، اغزر تنجم ترى ركيبي. C'est pas la même chose، راهو الكراهب الاخرين فيهم console centrale، ولا هنا معناها الكل c'est beaucoup plus pilotage، وكل هنا c'est beaucoup plus vie، فهمت. Bon، بعد تقعد بالطبيعة un peu détail. Bon، هنا ما نعرفش هذه علاش فورمتها هكا. وعلاش غاديكا. وعلاش هنا توا كنت نحكي عليه قبيلة شويه، كيفاش خاطر هذا الكل الفوق، déjà l'airbag ما هو الفوق. Oui. فهمت. هنا Donc ils n'avaient pas de solution وين باش يحطوه، فهمت. Donc tout ça l'esprit zen، ما ثماش miroir de courtoisie. على الاخر. وريه عاد، وريه لهم اللي ما ثماش. هكا نشوفوا هنا ما ثماش. اه مدام. مدام. اول مرة نراها الحكاية هذه. مبروك. بالعكس. لا لا، يظل غلطوا، راهو ركبوا هذيك. Donc هنا عندك des spots حلوين ب lumière blanche وكل. لا. هنا عندنا les boutons اللي احنا حكينا عليهم، ال bouton SOS وال direct، هذا وقت تنزل عليه يتكلم directement Citroën، وهذا وقت تنزل عليه يكلم directement l'assistance في bon certaines zones. بالطبيعة حتى في l'Europe راهو ماهيش généralisée الحكايه، مازالت c'est en cours de mise en place. Donc هما ils ont anticipé un peu، نحسوا اللي هي جديده. هنا bouton start and stop. هنا bon، on se demande، خاطر هنا ما نعرفش est-ce que هو عندهم هما il est équivalent 12 فولت ولا كيفاش. زوز كيف كيف. فهمت، معناها est-ce que يجيو فرد بلاصة وال USB في الوسط. هنا اللي في الوسط. ال mode، sélecteur de mode، sélecteur de mode. مكتوب. Donc هنا نشوفوا هكا les différents modes وقت اللي يتحركوا. هنا علاش قلت لك هنا c'est une voiture qui est vraiment لا، décalée. Décalée. C'est une voiture décalée. فهمت، معناها c'est quelque chose d'original، c'est une originale. وذاك علاش انا باش نعمل un peu كيما l'Esprit Mini là. اي. C'est la même chose. Juste حاجه، احنا on a fait ثم un de la communauté Actu Auto اللي قال بكم حطيتوها مع les compactes. En fait حطينا مع les compactes على خاطرها c'est une alternative، حاجة اخرى، هذاك علاش حطيناها. En fait لا هي citadine، ماشي c'est pas une citadine. Oui. C'est une alternative les compactes، حاجة اخرى معناتها. Effectivement، و d'ailleurs هو راهو tu peux pas la classer في ال citadine. علاش؟ على خاطر la norme في ال citadine هي 4 متر، و exceptionnellement تويك نعديو ل 4 متر 06، 406، 406. انت كي تبدا 416 راهو tu peux pas la classer معاهم. Donc هي elle fait partie des compactes réellement، فهمت. وهي من الاول كاينين مشات vers le SUV الصغير. Effectivement، ال crossover اللي هو C3 Aircross، تو فهمت، حكينا عليه في فيديو نتاع صالون فرانكفور. في l'esprit هذاك. Décalé. نجموا تعملوا طلع الفيديو نتاعو في salon Francfort، راهو ما يسالش، ça vaut la peine de comparer باش تفهموا شنو l'optique، فهمت. Voilà، نمشيو في coffre ولا مش لازم؟ هي زينة صعيب عليك. هكا هو، هو de toute façon توا très bientôt تجي، توا très bientôt نجربوها، peut-être نعملوا une comparaison مع القديمة زاده، فهمت، avant après، فهمت، خاطر normalement احنا on s'est arrangé مع سيتروين باش يكونوا عندنا les deux modèles. Elle existe en boîte de vitesse automatique. Voilà. Allez. Allez, man, قلنا bye bye من stand Citroën. Bye bye. Bye bye Citroën Village. Voilà, on bye bye. Est sur le stand Citroën.